ها؟ لا ايه؟ ايه ده؟ هقول لك. تاني ايه؟ تاني يا زكي، تاني يا هايف يا تافه، تاني. لا يا بابا، ما انا فاهمك. تفهمني ايه؟ رحت لهم تاني عشان ياخدوا هدومك ويضربوك تاني؟ تاني ما حصلش ايه؟ انت كبلة ما بتحسش يا تافه. ليه مالك؟ رعبك ليه؟ يلا بينا يا علي نمشي. ماشي نمشي، بس قبل ما نمشي هفتحك من كل حته. مش عايز اموت. في ايه يا لؤي؟ في ايه يا ابني؟ لؤي. ايوه لؤي ابن اختي. وربنا قلت له كل لما المنطقه تنسى اللي بحط عليك تجبروني ارجع افكرهم تاني. وعزة جلالة الله قلت له مش قلت لك اللي اوله كفته اخره سيخ؟ ما سمعتش الكلام. يعني احنا تعبنا من الخزوقه بصراحه، يعني جوابكم على بلاط، تعبنا كمصريين من الخزوقه.